راجلك يحبك طيبي له الكسرة يقول لك كسرة مرتي كي القاطو، تتحمسي ونهار كامل وانتي تعجني هذه كسرة هذا قاطو هذا مسمن، هو ياكل وانتي ذرعيك طاحوا من العجين. وعلاه ما تشريش هذا البيتران يهنيك من كثرة الوقفة والعجين نهار كامل، فيه كل واش تحتاجي للقاطو والكسرة ولي طاخت، فوي للبيض، ميكسور للخلط، وعجانة للفرينة وحتى دقيق. البيتران قوته 2200 واط، يرفد حتى 11 لتر، ويعجن لك من كيلو حتى 5.5 كيلوغرام، وفيه 6 تاع لي فونتوز من تحت، الشيء اللي يضمن لك باللي البيتران تاعك عمره ما يتحرك من بلاصتو. المنتج ماركة ألمانية معروفة، يعني تشريه وعينيك مغمضين.